مثل الولد، مثل الولد، البنت الصغيرة هاي بتصير ولد. الرجل بس يشوف امرأة جميلة بيسطل، يعني بيصير، يعني بيصير بيضرب ال IQ بيقشط، بيضرب هيك تما يبينه، بيروح على شق لا انا بعدني under control. بتبين كغرور، بس هي منا غرور، هي بس ضاع، يعني سطل سطل بالمرأة الجميلة. ما بده يبين انه هو سطل، بصير بده يبين انه هو under control، ببين غرور، بس هو لا، منه غرور، لا اكثر ولا اقل، اكثر من انه ال IQ قشط، IQ قشط. مثل المرأة بس تشوف رجل جميل بترجع ولد. لو المرأة جمعت الجمال والذكاء بتكون حكاية. أكيد يا never mind بتكون حكاية، بس بدها شخص رجال بيجمع بين الاحترام والذكاء والكرم وقوة الشخصية. ما بده اللي مثلنا يجي لعنا. voilà، سيف ذو حدين هيدي الشغلة، trust me، هيدي الشغلة سيف ذو حدين بالنسبة للمرأة أكثر من الرجل. okay، الرجل هو ال leader بالعلاقة. okay، لا هو قال الذكاء والجمال، ما قال الجمال بس. no، انا فاهمه عليه ل never mind، بس انا عم جرب فسر له ل never mind. بالنسبة للمراة هيدا سيف ذو حدين. بالنسبة للرجل اذا كان واثق الخطوة يمشي ملكا ما عنده مشكل، ما عنده مشكل مع اي امراة. ليه؟ لانه هو ال leader بطبعه، الرجال leader. بينما المراة اذا كانت ذكية وحلوه وعارفه حالها شو بدها وكل هيدول، مش سهل عليها تلاقي الرجال اللي يمشي مع طاقتها ومع الوعي تبعولها. كتير صعب، كتير صعب by the way، لانه بدها leader، يعني leader من فجه غميق، مش حيلا leader. voilà. بينما الرجال مش صعب عليه يلاقي مرأة. ليه؟ لأنه هو leader، بغض النظر إذا كان leader هون ولا هون ولا هون ولا هون ولا هون ولا هون ولا هون، هو ال leader. بينما المرأة إذا كانت شخصيتها قوية ما leader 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 leader. هون هيدي الصعوبة عم بعطيكم إياها بإيدي لتفهموها. فهمتوا علي؟ فهمتوا علي؟